عسلامة الناس الكل. الفيديو هذايا أول فيديو في الفورماسيون بيتون باش نحكي فيه على لي موكلي، على ليدونتيفيكاتور، على l'instruction بيتون، ليدونتاسيون، لي كومونتير، لي تيب élémentaires، لي زوبيراسيون اللي نجمو نعملوهم في اللونجاج بيتون كيما لافيكتاسيون، لي زوبيراسيون أريتميتيك. أيا نبداو مع بعضنا باللي موكلي. باهي لي موكلي. باهي في بيتون يا سيدي عندنا 33 كلمة، وكل كلمة عندها سينيفيكاسيون خاصة بها. نقرا مع بعضنا لي موكلي sont des mots prédéfinis et réservés utilisés en programmation qui ont une signification particulière pour les compilateurs. B. Les mots-clés font partie de la syntaxe et ne peuvent pas être utilisés comme identifiants. B. تنحكوا عليهم les identificateurs بعد شوي. عندنا 33 كلمة في البيتون. الكل اللي عندنا ساعة 30 كلمة هم من سكيل و true false none هذوما الوحيدين اللي تكتبوا ماجسكيل. ب. هنحطهم لكم الكل في تابلو لي موكلي الكل كيما if elif as and def تاع لي فونكسيون from for الكلهم اون مينيسكيل تغلطوش خاطر ثم شكون يكتب if و ماجسكيل تتحسب غلطة راه. كان true false none هذوكم اون ماجسكيل. on passe ليزونتيفيكاتور. اش معناها ايدونتيفيكاتور؟ معناها من اسمه معناها عندك فالير باش تحطه في ايدونتيفيكاتور، باش تحط 5 في اكس 4 في Y، معناها باش تحط فالير في فاريابل وباش تخدم بيه من بعد. ما تنجمش عندنا حاجة ما تنجمش تستعمل لي موكلي اللي حكينا عليهم كايدونتيفيكاتور، ما تنجمش تستعملهم. if مثلا vous ne pouvez pas utiliser if comme identifiant car if est un mot-clé. Les mots-clés c'est interdit انك تستعملهم كفاريابل. باهي ريغل دي نومي دي زونتيفيكاتور. باهي ان ايدونتيفيكاتور ينجم يكون فيه دي لتر، دي شيفر، دي سولينيمون. لتر ماجيسكيل مينسكيل ما يقلقش. باهي البريمير لتر نتاع ليدونتيفيكاتور ما تنجمش تكون شيفر. استنى لا زال خير. vous ne pouvez pas utiliser des mots clés comme identificateur هذه حكينا فيها. وزادا ما تنجمش تستعمل لي سامبول هذو على خاطر هذم تو سامبلومون عندهم سينيفيكاسيون في البيتون، ما تنجمش تستعملهم انت ك نون دي فاريابل. ليدونتيفيكاتور peuvent être de n'importe quel langage. واضحة. Python est un langage sensible à la casse. Je suis sensible à la casse. Cela signifie que variables en majuscule et variables en minuscule ne sont pas identiques. رد بالكم تكتبها في الأول en majuscule الفاريابل تكمل بها en majuscule خاطر يفرق. On passe. Instruction Python. En Python, la fin d'une instruction est marquée par un caractère de nouvelle ligne. معناها باش انت تكمل instruction ويفهمك بايثون اللي كملت الانستركسيون بتاعك ترجع للستر. لكن ساعات الانستركسيون تبدا طويله برشا وانت لازمك ترجع للستر ولكن مازلت تكمل في الانستركسيون. دونك وقتها تستعمل السمبول هذا باش بايثون يفهمك اللي انت مازلت في انستركسيون واحده راك ما زلت تخدم. مثلا نشوفوا الاكزامبل معناها راهي الأ هذا الكل ماهيش كان 1 بلس 2 بلس 3 راهو تابعينها 4 بلس 5 بلس 6 بلس 7 بلس 9 بلس 8 الحصيل هذاكم الكل تابعينها باش يفهمك هو لازمك تستعمل هيك. سينو زاد عندنا لي بارونتيز لي زاكولات لي زاكروشي. باهي معناها تنجم تكتب ا ايكال تحل بارونتيز 1 بلس 2 بلس 3 بلس 4 بلس 5 بلس 6 بلس 7 بلس 8 بلس 9 وتسكر البارونتيز يفهمك بايثون اللي هذا الكل تابع بعضه مش كنستر الاول كاو. باهي كيف تنجم تستعمل لي زاكولات نفس الحكاية. زادا نجمو نستعملو البوان فيرغول اكزامبل. هذيك تحب تعمل ديزانستركسيون في سطر واحد يبدو ديزانستركسيون صغار كسار تحب تعملهم في سطر واحد تستعمل ما بين كل انستركسيون وانستركسيون بوان فيرغول يفهم اللي هو هذه انستركسيون وحدها وهذه انستركسيون وحدها وهذه انستركسيون وحدها. ا ايكالا 1 بي ايكالا 2 سي ايكالا 3 يفهم اللي كل واحدة وحدها بالبوان فيرغول هذاك معناها كأنك رجعت للسطر بالبو كي تحط بوان فيرغول.
On passe. Indentation Python. Oui. L'indentation. Ben, la plupart des langages de programmation tels que C, C++, Java utilisent des accolades pour définir un bloc de code. معناها باش يفهم بيتون ولا باش يفهم سي ولا سي بلس بلس ولا جافا اللي راهو هذاك بلوك دو كود يتختم مع بعضه. تستعمل الزاكولات هذه في السي بلس بلس وفي الجافا ما يهمناش فيهم، احنا تو في البيتون. في البيتون نستعملوا ليدونتاسيون، معناها باش كل بايثون راهو هذاك بلوك تحب نخدمه مع بعضه. تستعمل النوتاسيون، معناها تعمل مثلا كاتر اسباس، تخدم الكود نتاعك وبعدين ترجع للستر. برجعتك للستر هاكي معناها سي بون خرجت من النوتاسيون ورجعت للستر، وقتها يفهم بيتون اللي هذاك البلوك هذاك راهو وحده يتخدم، واللي بعده راهو ما عندوش حتى علاقة باللي قبله. اكزامبل فور اي ان رانج 5، معناها باش الاي باش هذاك باش تعاود من برا الساعة اللي في وسط الايف بالانتونتاسيون هذه شفتها الانتونتاسيون. يفهم بيتون اللي البلوك هذا هو اللي باش يعاودو 5 مرات. pour i égale à 0 pour i égale à 2 pour i égale à 0 pour i égale à 1 2 3 4 5 مرات. 5 ما يخواش الرانج نعرفوها الكل تخرج من الزيرو، واخر فالير نون كومبري اللي هو 5 ما يتخذش، معناها تاخذ 0 1 2 3 4 كاو. قول لي علاش لنا خرجوا 3 فاليرات كاو؟ على خاطر عامل كونديسيون، عامل اف اي تل 3. تسأل في البيتون كان الاي 3 اخرج بريك، اخرج من البوك ما تكملش. معناها هو باش يبدا باش تاخذ اي 0 1 2 بعدين باش تاخذ 3 باش يخرج مش باش يكمل. دونك سي بون لافيشاج باش يخرجوا كان 0 وال 1 وال 2. باهي اون باس. كومونتير اون بيتون. باهي لي كومونتير هذه زايد الباراجراف هذه. اش معناها كومونتير؟ معناها يبدا عندك بروجرام طويل ومعقد وتحب تفسر للي يقرا في البروجرام تاعك، تحب تفسر له حاجه معينه في البروجرام راهي باش يفهمها هو خاطر مش مفهوم، تعمل كومونتير. سهل برشا. لي كومونتير حاجة فاكولتاتيف، ماكش مطالب انك تعمل كومونتير، جيست تحب تفسر للبروف اللي يصلح لك ولا اللي يقرا لك في البروجرام تاعك اللي انت تعمل بالضبط. باهي اون باس. تيب إليمونتير. باهي لي تيب إليمونتير في البيتون مش عندنا. باهي ساعة لي تيب إليمونتير سون إميابل. اش معناها إميابل؟ معناها نون موديفيابل، ما تنجمش تبدل التيب نتاع اونتي الريال مثلا ولا تيب نتاع شين تحولو ليست، ما تنجمش. باهي لي تيب إليمونتير عندنا non type classe de l'objet non objet n'ayant pas de valeur type de non type. mais عندنا type bool booléen. mais les booléens عندنا true false كاو sont les seules instances de la classe de cette classe les booléens. type de true booléen. bool de 20 c'est true. bool de 0 c'est false. mais كي تعمل bool متاع entier ولا float كانوا زيرو باش ترجع لك فولس، كانوا مش زيرو مهما يكون كانوا مش المهم مش زيرو باش ترجع لك ترو. اكس ايكال ايكغيك ايكال 2. تحب تسأل بيتون اسك اكس ايكال ايكغيك، هي وي اكس ايكغيك نعرفوه، اما نحب نسأله هو يجاوب اكس ايكال ايكغيك تعمل له دوبل ايكال يرجع لك ترو. باهي نحب نعمل دي انستركسيون فرد مرة مثلا هيك اكس فيرجيل ايكغيك ايكال 1 2 نجم تعملوها هذه سهل برشا. تسأل إكس إيكال إيكغيك يرجع لك فولس خاطر بيان سير إكس إيكال أن و إيكغيك إيكال دو. باهي تيب إليمونتير انت اونتي ريلاتيف ابارتيان للزد. إيكغيك إيكال دو تطلب التيب نتاع الإيكغيك تيب دو إيكغيك يرجع لك انت. إكس إيكال انت نتاع شان دي كاركتير فورمي بار دي شيفر، ما لازمش فيها دي ليتر، ما نجمش تعمل 52 مثلا تحب ترجعها انت ما تنجمش يرجع لك اورير، لازم تكون فورمي بار دي زونتي ولا ديريه مش مشكلة كيما هنا. انت دي تنجم تحطها في شان دي كاركتير هذي كيما في الاكزامبل اللي بعد. المهم تكون فورمي بار يا اونتي يا ريال، وقتها هو يحولها وحده شان دي كاركتير يرجعها اونتي ولا يرجعها ريال حسب الطلب نتاعك. كيف الفلوت، فلوت معناها ريال ابارتيان لإر، مثلا y égale 0,5 تيب دو y
بيان سور float ريال معناها x إيجال float تاع الchaîne دي caractères هذي باش يحولها تو entier باش ترجع لك باش يحولها ريال باش تخرج 22,2 باش تخرج ريال. باهي complexe supplémentaire زادا nombre complexe appartient للسي. في عوض إي نستعملو جي في البيتون معناها تحب تكتب إي بلس 3 تكتب 3 بلس 1 جي، وإلا تنجم تستعمل فونكسيون بريديفيني في البيتون complexe دي 3 1 معناها الارجيومون ولا تحط البارتي ريال الارجيومون الثاني تحط البارتي ايماجينير complexe دي 3 1 c'est-à-dire 3 بلس 1 جي. تيب نتاع الزاد بيان سير complexe تحب تحول 5 entier تحب تحولها complexe تعمل complexe دي 5 complexe دي 5 ما ترجعلكش 5 كهو راه ترجعلك 5 بلس 0 جي حتى تكتبها 0 جي تحب حاجتك انت تكتب زاد يقال 5 بلس 0 جي تكتب 5 بلس 0 جي 0 تكتبوها خاطر هذاك اللي يعمل الفرق ما بين اونتي وما بين كومبلكس. تحب البارتي ريال نتاع ان نومبر كومبلكس تستعمل الميثود ريول لا تربي ريول تو نحكوا عليه في ديزيام اني في الشابيتر بي او. باهي زد فيرجيل زد بوان ريول تعطيك البارتي ريال اون معناها اون تيب فلوت. زد بوان ايمج تعطيك 1,0 تعطيك معناها البارتي ايماجينير اون تيب فلوت. زد بوان كونجيجيت تعمل الكونجيجي نتاع هذه ميثود للي كومبلكس كي تعمل زد بوان كونجيجيت ترجع لك الكونجيجي نتاع زد اللي هو 3 موان 1 جي في الحالة هذه. باهي اون باس عندنا ريمارك. باهي كيما قلت لكم بولد اكس تعطيك ترو كان الاكس موش زيرو سينو تعطيك فولس كان الاكس زيرو. ان دي اكس ريتورن ان اونتيي سي اكس ايت ان نومبر وين شان دي كاركتير كونتينون ان نومبر اونتيي كالعادة حكينا عنها. يعني كي تحب تحول شان دي كاركتير الأونتيي يلزم تكون الساعة فورمي بار دي شيفر ولا دي ريال معناها فهمت. منجمش تحول باش نجمش تحول 5 ا مثلا الانت ترجع لك الرير. فلوت كالعادة فلوت دي اكس يلزم الاكس يا اما يكون نومبر يا اما يكون شان دي كاركتير كونتينون دي نومبر ان نومبر ريال سينون erreur complexe xy retourne un nombre complexe formé par la partie réelle x et la partie imaginaire y حكينا عليها زاد. on passe les opérateurs في البيتون. باهي شعندنا description opérateur و exemple remarque. باهي l'affectation باش تحط valeur في variable v égale valeur سهلة برشا ولا تعمل v égale v يبدا عندك دي 3 valeur تحب تحطهم في تبدا عندك valeur تحب تحطه في 3 variable فرد مرة تعمل v1 égale v2 égale v3 égale الvaleur. سينو كي يبدا عندك plusieurs valeur تحب تحطهم في plusieurs variable وتعملهم لكل فرد انستركسيون واحدة في فرد ليني واحدة مش فرد انستركسيون باش يخدمهم تروز انستركسيون باش يخدمهم في ليني واحدة تحطهم فرد ليني تعمل فيرجول أنا يفهم اللي هذايا تيبل ويشوفه كتيبل وكل فالير يسوسي له الفالير كل فاريابل يسوسي له الفالير نتاعو كيما هنا اكس يقال 5 باغ اكزومبل اكس يقال اكغيك يقال زد يقال تي يقال 5 والا اكس فيرجول ايغريك فيرجول زد يقال 1 فيرجول شان دي كاركتير 2 فيرجول 5 معناها الاكس باش ياخو 1 اليغريك باش تاخو شان دي كاركتير 2 الزد باش ياخو 5 بارونتيز نجم نستعملو بارونتيز في البيتون باغ اكزومبل x بلس y بارونتيز فوا 2 هنا باش يعمل x بلس y قبل بعدين باش يضربها في 2 في الحالة نتاع x بلس y قال 3 باش يصير باش تعطي 6. باهي اوبيراتور اريثميتيك بويسونس باش تعمل بويسونس x بويسونس y تعمل x دوبل توال y هذيك يفهمها بيتون بويسونس او بيان عندنا فونكسيون باو اكس y تحط الحاجة اللي تحب تحطها اون بويسونس وتحط البويسونس نتاعها باو اكس y c'est-à-dire x puissance y. exemple 1 plus j هذا كومبلكس باش تعملو puissance 2 باش يرجع لك ان كومبلكس رد بالك ما يرجعكش موان 1 كهو راه موان 1 هذاك اونتي عملت كومبلكس puissance 2 باش يرجع لك كومبلكس وفيه موان 1 وفيه زيرو في البارتي ايماجينير صحيح اما راهو كومبلكس
plusieurs importante هاذيك باش تفرّق ما بين الtype نتاع entier والtype نتاع complexe. سيني عندنا plus ou moins كيما في المات opérateur multiplicatif عندنا x fois y x sur y هذا produit division réel par dx par y واضحة لازم y différence 0 هنا bien sûr x div y x mod y x باهي كي تعمل ديسلاش تقصد بها x راهي نقصدو بها الكوسيون حاجتك بالكوسيون نتاع division entière دي x par y والا حاجتك بالريست نفس الحكاية باهي x مثلا par exemple 4 sur 2 دون 2 راهو تعطيك 2 هذه خاطر عملت ديفيزيون انت دونك باش اللي باش يطلع لك ريال باش يطلع لك فلوت 4 ديف 2 بيان سور 2 انت الكوسيون راهو انت يرجع لك والريست زاد يرجع لك انت 4 مود 2 بيان سور 0 خاطر 4 تقسم على 2 اوبيراتور اديتيف عندنا اكس بلس يكريك اكس موان يكريك فما حتى مشكل باهي اش عندنا اخر اوبيراتور راسيونيل ريلاسيونيل comparaison d'identité is not معناها تحب تنجم تكومباري بالإيز والإيز نوت comparaison des valeurs x est égal à y نعرفوها تحب مثلا تكومباري دي ليست تكومباري دي شين دي كاركتير تكومباري دي زونتي دي ريال تكومباري اللي تحب عليه ولا x est différent دي y معناها هنا تسأل اسك x égal y وهنا تسأل اسك x différent de y. Par exemple, le est-elle différent des 5? Bien sûr, oui, il regarde le trou. X 2 est-elle égal à 5? Oui. Là, est-elle 2 est-elle égal à 5? False, bien sûr. Opérateur logique produisent un booléen, un bool. باهي مثلا تحب تعمل كونديسيون تعمل دي كونديسيون ويكونوا زوز لازم يكونوا زوز فيريفي تستعمل ان دوقت اومنسكيل هذوما الكل اومنسكيل حكينا عليهم قلنا لي مو كلي راهم الكل اومنسكيل باهي تحب تعمل دي كونديسيون مثلا اف كونديسيون اند كونديسيون او بيان يبدا عندك حاجتك في كونديسيون واحده فيريفي وتتعدى جوك باهي يولي تعمل اف كونديسيون 1 اور كونديسيون 2 sinon نجم نستعملو نود زادا produisent ben, opérateur avec assignation produisent le même résultat que l'affectation des résultats de l'opération effective ben, هنا باش تعمل x شغل تبقى تكتب x égale x plus y تنجم تستعمل x plus égale y نفس الحكاية كيفالون الحكاية هذي شغل تبقى تعمل x مثلا تبدا عندك في بوك الفور انت وتحب تعمل السوم تاع ليست وتنسياليزي الاس السوم اس ايجال زيرو وكل مرة تزيد ان للسوم انا باش تعمل اس ايجال اس بلس ان كل مرة باش تزيد ان ولا كل مرة باش تزيد اليمون تاع ليست تستعمل وقتها في وقت تبقى تكتب اكس ايجال اكس بلس يكريك تعمل اكس بلس ايجال يكريك ولا اكس مو ايجال يكريك ولا اكس فوا ايجال يكريك الكل كيف كيف ولا اكس سير ايجال يكريك ولا اكس ديف ايجال يكريك اكس مود ايجال يكريك اكس بويسونس ايجال يكريك باهي فونكسيون برنت ثم نخلوهم للسيونس الجاية ان شاء الله هيا بسلام